فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. صدق الله مولانا العظيم صدق رسوله النبي الكريم. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: التائب من الذنب كمن لا ذنب له أو كما قال عليه الصلاة والسلام شغل زمان كرد رشري اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إنك حميد مجيد اللهم بارك علي محمد